الدوار فيه خاطر تو هو يجي نتفرج. ابعد، حاول شوي، حاول شوي. عم محرز ابعد هكا، ابعد. السبالة. هاي الاخرى، هاي الاخرى. السبالة. هاي الاخرى، هاي الاخرى. والدورات هكا. الواد نحبسوا على كل شيء. منطقة معزولة. منطقة معزولة ولا غير. عنده الماء كان هو يساعد شوية. كيف قاعد؟ هذا الكلام عبرته كلمتين ثلاثة نظاف باهين. تحرم منها حتى مواطن. هذه الاولى والاخرى. اذا باش يعطوا الناس دون الناس لا يمكن. ولا راهو نحن بالنسبة للماء راهو كامل الصراحة. ما يجيش بالنسبة للماء باش نعمموا الناس زين. يقول قال مثلا والله ينفع زوز خزانات تاع ماء، هذاك هانو ثابت هيك برا. شوفوا تو اذا تلقى فيه الماء اللي قدام كرامة الكل محدث زي ما هذاك مقيد على المنطقة ما فهم شيء. بالنسبة اللي تشوف فيهم الكلهم كيف هكاك هاو خزان اخرى مقيده. هذاك برا طلع له شوف تلقى شوية قطرة ماء، ها هو موجود هكا على غفلة. الحمد لله يا رب كلفنا حتى حياتنا ما ثمش حتى مشكلة، مستعدين باش نضيعوا حتى بعمر بحياتنا نضيع خاطر الماء. الماء راهو الماء كل شيء. وهما توا ال plan جديد هذوما جو على الطريق مش ندارين ولا فين بدا لا فين مش ينتهي، مش ندارين عليهم. فهمني اللي ما يكملوا ولاد الاسود والعواشريه ولاد بيك والحسينيه وراهو. فهمتني خويا، احنا هذاك ما طلبنا يكملونا ويعطونا الماء. وين مش نمشوا نحن كي ما يعطوناش الماء؟ ما عندناش حتى منفذ اخر للعطش، موتنا بالعطش. وهكا عشرية ومنطقة لدبيك ومنطقة اولاد زنون وخاصة اولاد الاسود والحسينيه. فهمتني؟ والحسينيه هذونا حبوا يقصونا ومش يخلونا العطش. احنا رانا مش متراجعين على حقوقنا، وراو مش ناخذوا ما نخلوهم هذونا يعدوا الماء اللي ما يكملونا نحن، وكلفنا ما كلفنا زاد، وهذه ما تقصهاش الحاجة هذه. فهمتني؟ انا نقول لك في الواد مش يلعبوا. طاح قال قلبي وجعني وقتها مطر تصب. خطفوا قريبنا ذميك بكاميون وقت العاد في بلاصة فيها الطبع ومع مطر تصب تحصل الكاميون. رقا قلبي ونستنوا في تراكتور اللي يجي يطلعوا ولا تراكس ما لقيناش. مات في وسط الكاميون وطلعوه محملين والمطر تصب فيه لاقرب دار. من ثميك بعداش مشينا للمعتمد، هاو موس هاو طلع شنو هاو طلع شنو اللي يبقى هكاك طلعناه في تراكتور باش تفنيه. فيه الناس الكل ما عندهاش ماء جملة. وانتم كي تلامذة تهزوا البابس معاكم ولا شنو؟ نحن نهزوا الماء، كي مثلا ندخلوا للتواليت ما نلقوش الماء. يقولوا لنا نقولوا له عم اعطينا الماء، يقول لك ما عندناش. هذه ما عندهمش الماء. برشا في المدرسة انتم؟ برشا في المدرسة 90 واحد ولا 80 ما عندهمش الماء. اللي جاي مثلا الواحد يعطش ما يلقاش ما يشرب. دراسة. اللي جاي قاموا بالدراسة. بطبيعتهم تكون معاهم أهل الجهة، أما العمدة وإلى المسؤول مع العمدة. هذوما اللي حضروا ما عطوش معناها الأمور الصحيحة بالضبط. هذاك علاش تخلفت هالأربع ثلاثة ولا أربع مناطق. يبارك فيك. هذه العملية بالله يشوفوهم معاهم اللي يجوا عملوا الدراسة الهندراء شكون اللي وراهم، هذا ياخذ وهذا ما ياخذش. علاش يعملوا هكا؟ تو ناس عيلة واحدة. واحد يشرب وواحد ما يشربش ما تتقبلش اصلا. الواد هذا اسمه بالضبط؟ هذا واد الكروم اللي يصب واد يهبط في واد القطار. كيفاش تعدوا منها الطريق تو هذيا كيف هذا الواد؟ شقاء كبير. فيه مشقة كبيرة وتعبين فيه ياسر، حاله مزرية ياسر. صب المطر نحبسوا ما نتعدوش هاك شوال شواليق تصورها مالك شوالق معبي نجيبوا الشوالق والواحد ما نجيبوا tracteur باش تبلع الكرهبة ونخرجها بال tracteur. ساعة ساعة يغمها الماء هنا الكرهبة يهلكها الماء. مقاسية زرقاء التلامذة تتعطل ما عادش اذا صيد هبطت الواد الناس الكل تحبس. اللي عنده ثلاثة أربعة أولاد في هنا في المنطقة من العطش ومن قلة الكياس وقاري وفما الناس ماخذة شهادة عليا هربت تسكن في الأرياف، تسكن في الساحل، تسكن حاشاك في الفنادق، وهنا دار مثل وعنده فليحة وفليحة هنا وضعنا لا عندنا ماء ولا عندنا كياس ضايعين. نحن بالنص من منطقة العواشرية، منطقة في الجزيرة جافة، ما خذينا شيء من عهد البي، ما خذينا شيء، فهمتني تو. ونشكر الدولة باش تعاوننا على الماء والكياس. هذا اش طالبين منكم انتم، وبارك الله فيكم ويرحم والديكم. احنا وين موجودين تو؟ موجودين في منطقة النقاز وين الضريح نتاع الشيخ محمد النقاز. قداش فيها المنطقة هذه من متساكن وقداش فيها من تلامذة؟ فيها ما يقارب على 380 متساكن. منطقة عريقة كبيرة ياسر وقديمة من عهد الجدود، ولكن قاعدة مهمشة ومحرومة ما فيها حتى شيء، ما رينا حتى شيء. أبسط الحاجات هو طرف الماء. جو في الآخر الطرف الماء باش يدنو الطريق تنازلنا عليه ماشي مشكل، نجموا نعبروا ونجموا ندبروا، لكن الماء ثم زوز هياكل، زوز خزانات موجودين. يقول قايل كي يجي المتفرج هو موجود الماء هو ثم، لكن كلا ياكل هذوك موجودين، نحن لا نشرب ولا ثم ماء. رمزي بن عبد السلام مركزي. نقل ريفي انت؟ نقل ريفي. وكان تحكي لنا كيفاش تتعاملوا مع الطريق هذايا خاصة في المطر وتويكا. في المطر ولا في السخانة ظروف مزرية وتعبين للاخر، كان في الطريق العباد هناك كاش ساعة ساعة يجيك واحد مريض ولا مراب بالحس ولا كذا من كاش نهزوه، ما تلقاش من تخرج تبلع في الطين وتبلع في الطبع وحالة حليل. في الشتاء نغرقوا في المطر وفي الواحد، وفي الصيف نغرقوا في الرمل، حالة حليل ديما نقص. الكاميون ما بايرش في المطر. الكاميون مش نروح به، ساعة ساعة يقعد بالجمعة ما يروحش للدار. ما باتش يبيت والله صرفت عليه 3 ملايين المرة فاتت هذاك، صرفت عليه 3 ملايين تبلع عليه فلوس، صرفت عليه 3 ملايين. التبليع نتاع الواد هذيك. برشا تستعملوا في الطريق هذايا سيارات معناها. ياسر الكرا. ثم تقريبا 5 نقل ريفي والكراب الاخرين الكراب العادي. من قدام انت كنت تقدم من قدام تشوفها حاله حليف العواشريه وفي التباك ونحن غادي في الزنون حاله ما تنجمش فيها على ساقيك مش بالكرم. بالعطش. 8 عيال هذوما كل واحد 15 100 15 100 باش نمشوا نجيبوا 15 100 البدون معناها. اي ونزيدوا نكروا كاميون ب 10000 ولا ب 11000. نفس الوضعية المنطقة الكل معناها. اي جيبوا لنا الماء، شنو المشكلة؟ حتى اللي عايشين خالصين امورنا واضحة وتوصلنا في جيوبنا، توصلنا عندنا. الشتاء تصب ما عنديش، نعطوهم فهمني، نعطوهم الفلوس ويهزوا هما الفلوس ويقصوا علينا نحن الماء. حالة في ونجي الواحد بالله، الواحد بلاش ماء بلاش باش يعيش يا رسول الله. كيفاش تتصرفوا في خاصة انتم نساء تو؟ ما نتصرفوا تعرف ماء قسما بالله نموت بالعطش. والله اليوم خلينا الدار بلاش ماء حتى قلت خليت دبوزه حتى وجوهنا ساعات ما نغسلوهاش، والله حتى وجوهنا ساعات ونحن من بلاصة لبلاصه. اش تقول للحكومة؟ اش طالب من الحكومة؟ نطلب يعطونا الماء ويعطونا الكيس، يعطونا الماء والكيس. النقازه العواشريه ذي العواشريه ايش فيها من متساكنه؟ فيها 26 مدارك، 26 دار لا كياس لا ماء، معزولين من جميع الماء، والماء مش يعدوهم بحذانا ها ومش يوصلوه للبسان، حكاية 700 متر على 26 عائلة تتكافئ. قال لك الماء وقصوه 26 عائلة قصوا، هي قصوا. وكان عندنا الماء نتاع جمعية قبل، جو قصوا الحلقوم بالتراكسوات تو في الجامعة نتاع الستاك هذه والسونات، وقال لك نحن نقعدوا هكاك مش مبرمجين. يلزم يتعدل الماء حتى الغاد. شنو عملناه قدام ربي؟ الطريق مكسر والماء مكسر وما ثماش ونزيدوا نقعدوا هكاك، قتلونا خير. فهمني كان عندنا ماء نتاع جمعية نخلصوا فيه، فهمني بتوصلنا امورنا واضحة. ما عادش شكون اللي يهز بتواصل وشكون واحد قالوا لنا راهم عندك قداش ما همش خالصين، ترى قداش من مليون ولا مليار ما عادش قداش بالضبط، واحنا قاعدين نخلصوا. خلصوا في فلوس وقولوا ماناش نشرب وماناش والماء ما فماش. هذوما ريتهم بدون كيما هذا ب 1500 تفرج له. حتى اللي يعطوهولك ما يصورش 15. نجيبوا فيه الماء منين نجيبوا فيه؟ مرة من كيوسك، مرة من كوشة، مرة من معصره نتاع الزيت، مرة من بير، كل مرة كيفاش. يعطينا اليوم وغدوه ما يعطيناش. تو ما عندوش مثلا ميكانيك ايش يعمل باش يذكروا هذيا كارين كاميون كل كاريني انا 8 عائلات كل واحد معبي زوج ثلاث بات. واحد يغسلوا ولا يشري به بالماء، يشروا الماء بالفلوس ويزيدوا يكروا. والله تالي، والله يا اخوي، والله تالي المعتمديات هي اللي عليه، ومنطقة العواشرية ذي من جميع ماء، المنطقة نتاع العواشرية ذي لا ماء لا كياس، معزولة من جميع ماء، كون تمشي معانا تو بالله تمشي هاي صورها معانا، والله كرهبة تهزك وترد. دخل الجبل غاديك ريتو الجبل هذاك. هذه العواشرية ذي تالي البلايص. في جزيرة جفا. تالي كون تمشي في الطريق وتصور الطريق وتشوف وانت بعينيك برك تقول والله يلا هذه العباد كاش عايشة مساكين. راسلتوا السلطات انتم؟ يا ودي عملنا مطالب، عملنا بطاقة تعريف للمعتمد، الشيء ما ثماش، ومعتمدين ما ثماش فيها معتمد. حتى واحد ما ثماش معتمد في العليا. وصل لهم حتى.